السلام les amis، كي دايرين؟ بخير؟ اموركم مزيان؟ اليوم جبنا لكم فيديو جديد وفيديو زوين بزاف، نتكلموا لكم على واحد الدراجة نارية Spyder G13، الدراجة العنكبوتية اللي كافحات، يعني بدا شروع الاستخدام ديالها في المغرب بدا من 2009 ومازال كتكافح حتى الان. اليوم خصصناها لان كاين العشاق ديالها، يعني العشاق ديالها اللي كيبغيو يشريوها وكيلقاو عند الشراء ديالها وكيلقاو فيها مشكل، ومازال الناس حاليا كيبغيو يشريوها ولكن كيخافوا منها، لان كاينه اللي كتخرج بلاكه كبيره، بلاكه صغيره، ولكن ملي كتكون في القليب ديالها كتخرج كبيره. اليوم جينا نوضحوا لكم بعض الامور باش تعرفوا راه كاينه فيها ترقيم صغير، يعني بلاكه صغيره، وكاينه اللي فيها بلاكه كبيره، ونوريوكم الفرق ما بيناتهم، يعني الناس اللي مقبلين على الشراء ديالها والناس العشاق ديالها، يعني اللي ما بغاوش يبدلوا هاد الدراجة النارية ما بين الدراجات الناريه. عندنا هذه G13 بلاكه صغيره، الترقيم ديالها صغير، يعني الفرق في كاين باش تعرفوها بلاكه صغيره، يعني كتجيو البوشونات ديال ال soupapes كتلقاوهم دايرن. تفاهمنا الخوت؟ شي البوشونات ديال ال soupapes، يعني راه نفس الموتور، اللون ديالو. البوشونه ديال les soupapes كتلقاها دايره، عندها ساروت 17، يعني الماكينة اللي فيها راها 120 ماشي 125. وخلاص، ما كاينش الفرق ما بيناتهم في ال top speed، يعني في ال tirage. هادي بلاكه صغيره، كتلقاو البوشونه ديال ال soupapes كما قلنا ساروت 17 دايره، وكتجي هنا لتحت كاين واحد الترقيم في المحرك، واحد الترقيم في المحرك، يعني راه صغير ما باينش، يعني الى لاحظتوا من تلقاو فيها 39 هنايا عرفوها بلاكه صغيرة. يعني في حاله ما شريتوها بلاكه صغيرة ضروري تقلبوا لها هاد المسائل هادي. الا لقيتو 39 هنايا والبوشونه ديال ال soupapes ساروت 17، يعني راه ما تخافوش من القليب ديالها، يعني ما تمشيو تقلبوها راه تخرج لكم بلاكه صغيرة. كما وضحنا لكم هنايا هادي بلاكه صغيرة، وغندوزو نوريوكم بلاكه كبيرة الفرق ما بيناتهم. خلاص تلقاو هنا 39. تفاهمنا الخوت؟ الصراحة الركبة فيها زوينة وحتى في الطريق صامته، كاين لا تزنزين لا حتى شي حاجة. ندوزو الكبيرة، عندنا هادي G13 Spyder 125 حره، هادي يعني هادي ما فيهاش البلاكه، ما مركبهاش مولاها، لان ما عندوش permis وما بغاش يدفع لها، يعني هذا مازال محافظ لها، حتى البلاكه ديالها القديمة اللي كتخرج معاها. كنجيو هنا البوشونات ديال les soupapes كنلقاو جوج البولونات ديال ساروت 8، فهمتي؟ جوج ساروت، ديال ساروت 8. هذا 125 حره، هذه يعني بلاكه كبيرة، يعني لا لقينا فيها هادو عرف راه بلاكه كبيرة، وزائد الترقيم ديال المحرك ما نميلو لكم راه ما باينش، ما واضح لناش مزيان. يعني هنايا الا قلبتو، يعني هنا الا قلبتو، ما كيبانش، سمحوا لي ما كيبانش مزيان. الا لقيتو 153، 159، 59، عرفوها بلاكا كبيره. راه كما 153، شوها الخوت. ومع ذلك قبل ما تشري هاد الدراجة هادي حاول دير مع مولاها واحد الحاجه، هي يمشي معاك la visite، تمشي معاه la visite وتقلبها تشوفها واش كتقلب، فهمنا؟ اسمحوا لي الخوت، لان بعض الناس هما اللي كيقول لك خصصنا على دراجة نارية سبيدر، تكلمنا عليها، عطينا معلومات عليها، وهذا ما كان. الى فيديو مقبل ان شاء الله، والسلام عليكم.